صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كلشي بخير؟ نتمنىكم كاملين تكونوا مزيانين وتكونوا على خير وبخير ان شاء الله، وجمعه مباركة تدخل عليكم بالصحة والسلامة وباش كتمناو. هاد النهار فيقت اختي، جمعت الدار شويه، ايوا قلت انا نمشي ندير واحد شوية ديال الغريبه. راكم عارفين غريبة بالكوكو السميده كتجي زوينة وكتجي هشيشه وكلشي كيديرها، الصراحة كلشي كيديرها. قلت علاش ما نشاركش معكم الطريقة اللي كندير. المهم هانتوما غادي تشوفوا كي جاتكم الغريبة ديالي. المهم البنات غريبة ها هي، شوفوا البنات كي كتجي، والله الا كتجي واعرة. انا كندير هاد الطريقة كتجي زوينة صراحة، وكنتمنى تجربوها، والله الا كتجي واعرة. ها نتوما يا البنات كتجي زوينة، ها نتوما محمرة، كتجي واعرة. المهم دابا غادي ندوز وغادي نشارك معكم الطريقة من الاول حتى للتالي. وراها كطيب دغيا، راها كتوجد دغيا، ما في الفران ربع ساعة كتكون واجدة وكتكون عندك في الدار، كيجيك شي حد ولا. ها نتوما يا البنات، كنتمنى ان شاء الله الطريقة ديالي تعجبكم، وندوزو ونوريكم شنو غادي ندير فيها. المهم هنايا غادي ندوز، غادي ندير ثلاثة د البيضات هما الاولى. بسم الله. البنات اللي بغى بزاف راه غادي يذوب المقادير. يعني ثلاثة د البيضات غادي ندير معاهم هاد السكر، هذا هو الاول. غادي ندير واحد القبيصه ديال الملحة، غير شوية غير شوية صافي. غادي ندير هاد الليمونه هذه اللي حكيت، غادي ندوز غادي نبقى ندير الزيت بشوية. المهم البنات غادي، حيت انا دابا يدي باقية مريضه، غادي ندوز غادي ندير ليغا. صافي البنات درت ليغا على حساب اختي، يدي ما باقية، يدي باقية ما مريضه، كندير لها الدواء. صافي دابا غادي ندوز غادي نبدا ندير السميده بشوية. شوية ندير الكوك، شوية ندير السميده، شوية ندير الكوك، شوية السميده، كتجي زوينة يا البنات، كتجي واعرة ليكا كبيرة. نولي ندير هاد السميده. كي قلت لكم اللي بغى يذوب المقادير كيذوبلهم، اللي كديري 6 د البيضات عاوتاني وكتمشي كتذوبلي المقادير. دير عاوتاني الكوك. المهم هنايا البنات غادي نفتح ال confiture، وغادي نفتح بعدا ال confiture. هنايا البنات غادي ندير 2 معالق ديال ال confiture. هاد ال confiture هذا كيعطيه واحد التعليكه واعرة، ولكن خصو يكون ديال المشماش، ما يكونش ديال الفريز ولا. صافي دابا غادي ندوز ندير هاد الخماره باش غادي نجمع العجينة. قد الكوك قد السميده باش كتجي هي هذيك، كتجي العبار هي هذيك، كتجي مجموعة هي. صافي البنات، هنايا ها نتوما صافي. دابا غادي ندوز غادي نكورها باش نديرها في سكر glacé. قبل ما ندير هادشي غادي نشعل الفران، وغادي نخليه يسخن باش كاين الاخر ها نديرها. هنا هادشي هذا نجمعو. صافي البنات، هنايا غادي ندوز غادي نبقى نكورها. هنايا عندي ماء زهر، هنايا عندي العجينة، صافي. هنا عندي سكر glacé. بسم الله، غادي نبقى ندير يدي في ماء زهر بحال هكا. بسم الله. نتوما البنات غادي نبقى نديرها هنايا في سكر glacé، ونحاول ما نقيش يدي بسكر glacé حتى صافي. كنمشي بهاد الطريقة هذه. ما بغيتش نديرهم كبارين بزاف حيت فيهم الخماره، وملي كيدخلوا الفران راهم كيتنفخوا، وملي كديري يدك في مازهر احسن من الماء. مازهر كيعطيها واحد المذاق زوين مع داك الليمون هذاك اللي ديرناه. البنات عندكم ميزانكم، يعني كاين اللي كيبغيوها كبار بزاف، هي راه كتنفخ. كنسى مازال. نتمنى البنات هاد الطريقة تعجبكم، هاد الطريقة اللي كندير نتمنى انها تعجبكم. صافي كنمشي بهاد الطريقة هكا. حتى داك ال confiture ديال المشمش زوين كيعلكها كتجي واعرة. صافي نمشي هكا. الفران راني شعلته، و باش كي نصايبها ندخلها للفران. بنات راه هاد المقادير هادي وراه كتجي تبارك الله راه كتجي فيها بزاف. هاي هاد المقادير هادو 3 البيضات والاخر كتجي فيها بزاف. حاره الا دوبلتي المقادير، بحال دابا اللي عنده الوليدات هكا وبزاف بهم في الدار يدوبلوا المقادير. 2 خمارات، 6 البيضات، كل حاجة يديروا منها يدوبلوها. صافي. المهم انا غادي نمشي هكا صافي. دابا ندوز نديرها في اللاطه، بسم الله. غنبعدهم شوية، نبعدهم هكا. بحال هكا صافي. نجيو غادي نتكي واحد التكيه خفيفة هنايا، بحال اللي شوية وصافي، واحد شوية نمشي معاهم كاملين بهاد الطريقة. شفتي تحلت هكا شوية. البنات، هنايا تكيت عليها واحد هي خفيفة واحد الاخر. دابا غادي ندخلها للفران. صافي دخلتها للفران، غنخليها بحال هكا. فالبنات هنايا هي وجدات. دابا غادي ندوز ندير واحد لاطه صغيرة. البنات انا كيعجبوني صغيورين، داكشي علاش درتهم صغيورين. المهم هانتوما كتشوفوا كيجيو زوينين. بسم الله. دابا غادي نستفهم في هذه. البنات نعاير لاطه الاخرى باش نزيدها هنايا. هذه تحلات بزاف ماشي مشكل. المهم البنات غريبة ها هي. شوفوا البنات كي كتجي، والله الا كتجي واعرة. انا كندير هاد الطريقة كتجي زوينة صراحة، وكنتمنى تجربوها، والله الا كتجي واعرة. ها نتوما يا البنات كتجي زوينة. ها نتوما محمرة، تجي واعرة. المهم دابا غادي ندوز وغادي نشارك معكم الطريقة من الاول حتى للتالي. وراها كطيب دغيا، راها كتوجد دغيا ما في الفران ربع ساعة كتكون واجدة وكتكون عندك في الدار، كيجيك شي حد ولا. ها نتوما يا البنات كنتمنى ان شاء الله الطريقة ديالي تعجبكم، وندوزو ونوريكم شنو غادي ندير فيها.